السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة يوميات نهاد. جبت لكم حلقة الأربعاء من مسلسل الوعد، حلقة 391 قبل عرضها على دوزام. أحداث الشيقة: أمير غادي يضرب رشيد من بعد ما شافو كيعتدي على فريدة وكيحاول الاختطاف ديالها. أمير غيشد واحد المبلغ ديال المال كتير وغادي يرميه على رشيد وغادي يقوله إلا كنتي باغي غير المال وباغي الفلوس ها هما فين هما، يلاه جمعهم من الارض. لكن قال ليه رشيد: انا ما بغيت حتى شي حاجه، بغيت فريده. نخليكم مع التفاصيل. البدايه الحلقه غتكون مع رشيد، غيكون كيصور داك داك الدليل اللي عنده ديال فريده. غادي يكون داك الصور اللي كانت فريده في السجن وداك الورقه وداك الوثائق كاملين، وغادي يقول هذه هي النهايه ديال فريده. غادي يصورهم ليها وغادي يصيفطهم ليها في رساله باش يقول ليها انني غادي نفتحك مع الحبيب ديالك اللي انتي معاه دابا. كمال غادي نشوفو جالس كيفكر شنو غادي يدير وكيفاش غيقول نسرين انها ما غاديش تشوف نهائيا. اما غادي ننتقلوا لعند امير، كذلك غادي نشوفوه داخل في حاله وخلات ما فريده وداخل في حاله. من بعد غادي يشوف الاتصال ديال كمال كيتصل به في الهاتف. كمال غادي يهدر مع امير وغادي يخبرو ان نسرين ما عمرها غادي تشوف، ما بقاش تشوف نهائيا. وكنوز الاخت ديال نسرين سمعت كمال كيهدر مع امير وكيقول له باللي ما غاديش تبقى تشوف نسرين، راه الطبيب عطاني تقرير باللي الحاله ديالها ميؤوس منها. وهادشي هذا ما عرفتش كيفاش غادي نوصلوا لنسرين، لانها الا سمعت هذا الخبر ما غاديش يعجبها الحال وغادي النفسيه ديالها غادي تزيد تأزم. ما عرفتش شنو غادي ندير. بدا كيقول له لان الطبيب قال لي عندها الاعصاب في العينين ومستحيل انها غادي تشوف من جديد. في داك اللحظه تفاجات كنوز وتصدمت ملي سمعت هذا الخبر وعجبها الحال لانها غادي توصل الاخت ديالها بالطريقه اللي بغات هي. امير غادي يقول الكمال: شوف شي طبيب واحد اخر، ما تقطعش الامل ديالك. من بعد غادي يقطع المكالمه معاه وكمال غيبقى هكذا كيفكر. غادي نشوفوا ان الاخت ديال نسرين اللي هي كنوز مشات كتقلب في المكتب ديال كمال، كتقلب فين هما داك الاوراق او الملف اللي فيه التقرير الطبي ديال نسرين انها ما غاديش ترجع تشوف من جديد. كنوز بقات كتقلب في كل بلاصه. من بعد غادي تجي وصال ونسرين. وصال غتقول ليها: كنوز اش كديري هنا؟ داك الساعه غتبقى غير مصدومه، غتقول ليها: انا كنت كنشوف شي كتاب كاين هنايا عند كمال، بغيت نطلع فيه لانني قنط. جات نسرين قالت ليها: واحد الكتاب زوين كنت كنقراه انا ملي كنت مازال بعينيا، عندي في الغرفه ديال النوم ديالي، الا بغيتيه نعطيه لك تقرا فيه. من بعد داك الساعه غادي نشوفوه ان السعديه والام ديال نسرين جالسين كيوجدوا في التجهيزات ديال الحفله ديال الزفاف. المهم كيقولوا شنو غادي يديروا، كيتفاهموا هي والسعديه شنو الحاجه اللي غادي يسبقوها وشنو خصهم يوجدوا. المهم مازال هكذا جالسين كيتفاهموا شويه. غادي تجي لعندهم كنوز وغادي تبقى تصنت عليهم وما غاديش يعجبها الحال لان نسرين قريبه دير العرس، وبقات كتقول ضروري خصني ندمر هاد العرس هذا وندير شي سبه باش نخلي الامور ما تكونش مزيانه. السعديه غادي نشوفوها ناضت باش تمشي تكمل التوجاد وغادي تتبعها تا الام ديال نسرين. وداك الساعه غادي نشوفو انها هضرت مع بنتها اللي هي كنوز وقالت ليها: يلاه عاونينا في التجهيزات ديال حفل الزفاف ديال الاخت ديالك. لكن بقات غير كتشوف فيها كنوز، قالت ليها: انا ما باغا نمشي لتا شي بلاصه. المهم بقات هكذا كتشوفو هي مقلقه بزاف والدموع في عينيها كيف ما كنشوفو في الصوره. غنتقلوا عند ملكه نشوفوها كتبكي والدموع في عينيها مسكينه، وبقات كتقول: انا ما كانش عليا امير يتعامل بهذه الطريقه هذه. السيده جيدان هي اللي عيطت عليا وانا جاوبتها، يعني انا اتدمرت وكنحس ان جيدان فعلا ما كتستحقش اننا نهضروا معاها. راه دمرت الحياه ديالنا كاملين، دمرت الحياه ديال ريحان وكانت كدير ليها بزاف ديال المصائب من بعد ما اعترفت لينا بهذا الشيء كامل. فريده بقات غير ساكته وغير كتشوف بعينيها، ما قالت ليها حتى شي حاجه. مشات جابت واحد الكاس ديال الماء باش تعطيه الملكه ما تخليهاش هكذاك مقهوره ومنهاره بالبكاء.
داك الساعه ملكه غتشد داك الكاس ديال الماء من عند فريده، وغتبقى هكذاك غير كتبكي وكتقول لها ان جيدان ما كتستحقش فعلا اننا نهضروا معها لانها ظلمت بزاف ديال الناس. وطبعا فريده غير كتشوف ما قالت حتى شي هضره اللي كتسمع ليها. غادي نشوفوا ان السيد حكمت غادي يدخل للغرفه لعند ولدو امير، غادي يشوف دنيا جالسه كتهضر معاه، وامير كيقول لها انا ما بغيتش نهضر في هذا الموضوع، ما بغيت نهضر في والو. وداك الساعه غادي يدخل حكمت لعندهم ويبقى كيشوف فيهم، وغادي يقول لدنيا انا بغيت نهضر مع ولدي امير، عافاك خلينا نهضروا مع بعضياتنا. داك الساعه قال لها خرجي، وطبعا غتخرج وامير غيقول لباباه انا تعاملت واحد المعامله قاسيه مع ملكه، ولكن راه ما كانتش خصها تهضر مع داك السيده هذيك. قال له ما بغيتش نسمع الاسم ديالها في هاد الدار، في هاد القصر هذا ما خصهاش يعني تدخل ليه عاد من جديد. قال له انا ما بغيت نهضر في حتى شي حاجه بابا، وحكمه تعصب وبقى غير ساكت. اما الام ديال نسرين فهي كتشوف التجهيزات ديال حفل الزفاف ديال بنتها، من بعد غادي يدخل لعندها كمال. داك الساعه غادي نشوفوا كمال جا قال لها بغيت نهضر معاك، قالت له انا كندير شي تحسينات على الفستان الزفاف ديال بنتي نسرين، قالت له مازال ما ساليتو قريبا نكملو. مهم داك الفستان محطوط عندها على الفراش كيف ما كنشوفوا في الصوره، ومن بعد غادي يبان لينا ان كمال جا باش يجلس يهضر مع الام ديال نسرين، وغادي يقول لها بلي نسرين راه ما يمكنش تشوف، الطبيب عطى لي عفوا تقرير انها ما غاديش تعاود تشوف من جديد، وان الحاله ديالها راه مستحيله في العلاج. وهادشي هذا كيفاش غادي نخبر به بنتك نسرين، راه انا ما عرفتش كيفاش غادي ندير. قتلوا الام ديالها ضروري خصك تخبرها، لان الا ما قلتي لها حتى شي حاجه راه مسكينه غادي تجيها صعيبه بزاف انها تصدم ملي غادي تعرف هادشي. قتلوا هاد الشي هذا ما خصوش يكون سر. قال لها هي من الحق انها تعرف، ولكن ضروري خصنا نعرفوا شنو نديرو، يعني كيفاش غادي نوصلوا ليها هاد الفكره هذه. المهم غادي نشوفوا ان كونوز كتقلب في كل بلاصه، كتقلب في المجوره حتى لقات داك التقرير الطبي اللي كان جاب كمال، وفرحت بزاف ملي لقاتو، قالت صافي واخيرا لقيت داكشي اللي بغيت. اما فريده فهي مع الطفل ديال امير شده في يديها وهي كتفكر كيفاش كيتعامل معاها امير، كيفاش كيخاف عليها، وكيفاش يعني هو اللي نقضى من رشيد، لان رشيد كان بغى ياخدها بالقوه، لو ما كانش دخل امير كان غادي يقدر رشيد ياخدها بقوه. بعد داك الساعه غنشوفوا فريده غادي تجيها رساله، وغادي تمشي تشوف شكون اللي صيفط ليها داك الرساله. وداك الوقت غادي تشوف ان داك الراجل اللي هو رشيد كذلك سرد لها رساله مصور فيها داك التصويره داك الوثائق ديالها لانها كانت في السجن، وانها مهم داكشي كامل كيثبت انها انسانه ماشي مزيانه. مهم دوزت الحياه ديالها مده طويله في السجن. هضر معها وقال لها راه انا غادي نرسل هادشي هذا الحبيب ديالك والمغرمه اللي انت مغرمه به. وداك الساعه بقات مسكينه غير مصدومه فريده كتقول ويلي اش هادشي هذا غادي يدير، لكن هو قال لها صافي انا صيفط هاد الامور هاد الورق هادو للامير. بعد نشوفوا كمال جالس هو ونسرين مع بعضياتهم، وقال لها انني غادي نكون مع بعض، غنكونوا مع بعضياتنا وما غاديش نتفارقوا، حتى شي حاجه ما غادي تفارقنا، وان شاء الله انت غادي تولي تشوفي. مهم حاول باش يدخل ليها في الموضوع، ولكن ما قدرش. من بعد غادي نشوفوا ان الاخت ديال نسرين غادي تجي لعندهم وغتقول لهم بغيت ندير لكم واحد المفاجاه، بغيت نوجد لكم واحد الجو اللي هو جميل بزاف وزوين، الا قبلتوا مني هاد المفاجاه. طبعا غادي يفرحوا، غنتقلوا عند فريده غنشوفوها كتفكر في الكلام اللي قال ليها رشيد. من بعد عيط عليها في الهاتف قال لها خرجي دابا عندي، واما غادي نسرد هاد الوثائق الامير وغادي يشوف كل شي بعينيه وغادي يعرفك انك انتي كنتي سجينه. قتلو ما تحاولش دير هادشي. قتلو انت شنو بغيتي مني؟ اش بغيتي مني؟ خليني نعيش حياتي. قال ليها انتي دائما كتفكري غير في الاشياء الجميله واللي كتهمك غير انتي، ولكن دابا الا ما بغيتيش فانتي مدلومي غير راسك. قطعت عليه الهاتف وبقات خايفه كتقول صافي انا مشيت فيها. من بعد غنتقلوا للدار ديال كمال، غادي نشوفوا ان كنوز كتوجد داك الحفله اللي بغات تصوبها الاخت ديالها نسرين،
وبقات كتقول ليهم خصنا نوجدوا ليها داكشي اللي غادي يكون كيعجبها. المهم كنوز دخلت المطبخ هي والسعديه كدعونا والام ديالها وكاملين كيديروا داكشي زوين باش غادي يديروا واحد الحفله بسيطه الكمال ونسرين ويكونوا مجموعين فيها مع بعضياتهم. داك الساعه غادي نشوفوا ان الام ديال كنوز غتحاول تهضر معها، لكن كنوز غادي دير راسها انها مقابله الفران ما غاديش تعطيها حتى الوقت نهائيا، وغتبقى الام ديالها غير كتشوف فيها ومصدومه من رد الفعل ديال بنتها كيفاش كتعامل، وخايفه من كنوز دير شي حاجه خايبه لانها عارفه ان كنوز ما كتبغيش نسرين وتقدر تدمر ليها الحياه ديالها. غادي نشوفوا ان سائل بريد جا كيدق في الدار ديال حكمات، وملكه فتحت ليه الباب وشدت من عنده داك الوثائق، وكان تما داك الملف اللي فيه داك الشيء اللي عنده علاقه بفريده. فريده غتصدم وغتشوفهم في اليد ملكه، غادي تعيط على ملكه باش تقول لها ارا ناخذ من عندك داك الرسائل. وشويه امير غادي يكون خارج وغادي تقول له ملكه هاد الملفات والرسائل راه جاوك غير دابا عاد شديتهم عند سائل بريد. فريده بقات مصدومه لان خافت امير يعرف الحقيقه ديالها، وامير كان معصب بزاف. غادي نشوفوا انه قال الملكه صافي غير خدي داك الاوراق للمكتب ديالي، ولكن فريده بقات متوتره. وغنشوفوا ان امير مشى للغرفه ديالو وفريده مشات وراه وبقات واقفه كتصنت عليه واش غادي يقول شي حاجه ولا لا، واش غادي يغوت، المهم شنو رد الفعل ديالو من بعد ما غادي يشوف داك الاوراق. فريده ما قدرتش تصبر، غادي نشوفوها داخله بسرعه لعند امير وقالت له امير انا جيت نسول عليك واش انت بخير، بغيت غير نطمن عليك، وهي كتشوف داك الملف الاخضر اللي كاين في يدو. من بعد غادي نشوفو نسرين لبست عليها لباس زوين وشافت ان الورود كاينين تما في الغرفه ديال النوم، وفرحت بزاف لان كمال فرح بها ومهتم بها. وداك الساعه غادي نشوفو انها زعما قدت حالتها لان كنوز بغاتها تكون في داك الحفل. داك اللحظه كنوز غتجيب داك الورقه في يدها ديال التقرير الطبي وغادي تقول لنسرين راه ما عندكش الخبر، راه واحد النتيجه ديال التحاليل ديالك خرجت، راه حتى واحد ما خبرك بها وحتى كمال ما قال لك والو، كمال كيخبي عليك بزاف ديال الامور ما خصكش تثقي فيه. قالت ليها نسرين شنو كاين؟ قالت ليها راك انتي عمرك ما غادي تشوفي، صافي راه التقارير ديال الطبيب اللي خرجوا انك ما عندكش العلاج، وهذه هي النتيجه النهائيه. ما خلى ما دار كمال، لكن للاسف ما غاديش تعاودي تشوفي. نسرين مسكينه تصدمت وبقات غير غير كتبكي. من بعد نشوفوا فريده كتشوف امير هو شاد داك الملف في يدو وخصها تزول له ديك الظرف، ما عرفتش كيفاش دير باش تحيدو ليه. غادي نشوفوا ان امير معصب بزاف وموتر وغيجمع داك الرسائل وغادي يقول الفريده هاك هزي عليا هادشي، حيد عليا هاد الرسائل من هنا، ما عندي ما ندير بهم. وقبل ما يقرا داكشي وقبل ما يفتح داك الملفات من بعد غادي تشوفوا فرحه فريده ملي سمعت ان امير قال لها داك الكلام. غادي تهز داك الرسائل وغادي تمشي ديهم للغرفه ديال الطفل ديالو، وغادي تمشي وهي فرحانه غتقول الحمد لله انه ما ردش البال. وداك الساعه نشوفوا امير قال لفريده يلا صافي خرجي عليا من هنا خليني نبقى بوحدي. فريده فعلا خرجت ومشات للغرفه ديال الطفل ديالو وحطت داك الشيء اللي تما، وغادي يصوني ليها التليفون وغادي يقول لها غادي نشوفوا التليفون ديال فريده غادي يصوني وغادي يكون رشيد هو اللي معيط عليها، وغادي يقول لها انا كنستناك على برا خرجي دابا. قال لها راه انا ما رسلتش داك الظرف للامير، الا ما خرجتيش فانا غادي نخبرو وغادي نسرد له داك الظرف. داك الساعه فريده تعصبت بزاف وبقات خايفه من رشيد ومشات باش تواجهه. وغادي نشوفوا ان فريده غادي تمشي باش تواجه رشيد، وامير كان خارج وشاف فريده ماشيه بديك السرعه ما عرفاش فين غادي تمشي. قال لها واش انتي ماشيه شي بلاصه؟ قالت له لا. المهم هو امير شافته مشى ودار راسو فحال اللي داخل الغرفه ديالو، وهي فتحت الباب وخرجت ومشات بسرعه عند رشيد لانها ما بغاتوش يبقى يسبب ليها المشاكل. داك الساعه غادي نشوفوا ان فريده خرجت ومن بعد غادي يقول لها ما عندي ما يتسالك، خرجتي عندي كتجري ما قدرتيش تصبري. امير تبع فريده وبقى كيتصنت على الكلام اللي كيدور بيناتهم. قال لها انتي دابا غادي تمشي معايا ما غاديش تبقى في هذا القصر،
مهم امير بقى كيتنت عليهم، وملي شافها شاف رشيد كيتعامل مع فريده بمعامله خايبه، شدو من القميجه ديالو وبقى كيضرب فيه وقال له انت شنو بغيتي من هنا، شنو بغيتي. المهم بقى كيغوت عليه. وغادي نشوفوا داك الساعه كذلك كمال شاف داك الطبله زوينه موجده، وجا شد في نسرين وجالسين بجوج بيهم لانهم غادي يتناولوا داك الوجبه اللي وجدتها لهم كنوز. ومن بعد غادي نشوفوا كنوز كتطلع عليهم وعاجبه الحال فرحانه لانها هي دارت الشغل ديالها. كمال شاف نسرين انها ماشي هي هذيك، ونسرين قالت له انا ما بقيتش ثايقه فيك. شدت داك التقرير في يديها وقالت له واش انت خصك تخبرني بشي حاجه، واش خصك تقول لي شي حاجه. غتشد داك الورقه في يديها وهي هكذاك مكمشه، هتقول له بحال هذا الامر هذا اللي خبيتي عليا شنو كتخبي عليا مازال. داك الساعه بقى كمال غير كيشوفه مصدوم، ما عرفش كيفاش يعني كيفاش توصلت نسرين لهاد الورقه. قال لها منين جبتي هاد الورقه. ديك الساعه كنوز كانت فرحانه بزاف وكتضحك غير بوحدها. من بعد غنتقلوا لعند امير اللي غنشوفوه مازال كيضرب في داك الراجل اللي هو رشيد، وبدا كيقول له شنو خصك، واش خصك تاخذ البنت بالزز، هي ما باغاش تمشي معاك، علاش كدير عليها الدرع. ولكن بقى رشيد غير كيشوف فيه، وفريده خايفه بزاف عنده يتقلب عليه ويقول الحقيقه كامله. وفريده بقات غير كتشوف بعينيها وما قادره دير والو. من بعد غنشوفوا كمال ونسرين غادي ينتقلوا عندهم، غادي نشوفوا ان نسرين معصبه بزاف وقالت لكمال علاش خبيتي عليا انني ما غاديش نتعالج، اي حاجه بغيتك تقولها ليا، انت استغليتي الوضع ديالي، انت ما خليتينيش نثق فيك. قال انا كنت كننتظر غير الوقت المناسب باش نخبرك بهذا الشيء. نسرين بقات كتبكي وقالت كيفاش انا عايشه معاك وانا ما كنثقش فيك. مهم بقات غير كتبكي مسكينه وما عندها حتى شي جهد اللي تقدر ديرو. بعد داك الساعه كمال قال لها انا عاد جبت الخبر احد البارح، مازال حتى ما داز الوقت طويل، لكن هي بقات هكذاك غير كتبكي والدموع في عينيها ومتوتره بزاف. من بعد غنشوفوا كمال مشى شد رشيد من العنق ديالو وبقى كيتكيلو في عنقه، وغادي نشوفوا ان كان فعلا قريب يموت رشيد لان امير بقى كيخنق فيه. وفريده مصدومه كتخاف غير ينكشف الامر ديالها او السر ديالها ويعرف الحقيقه ديالها امير. من بعد رشيد صافي مشى في حاله، وامير شد بزاف ديال الفلوس ورماهم عليه وداك الفلوس بقاو هكذاك مرميين. ومن بعد غادي يدخل في حالو امير للدار ويبقاو داك الفلوس هكذاك تما وغتتبعوا حتى فريده، وداك الفلوس غيبقاو هكذاك مرميين. من بعد غادي نشوفوا دنيا هابطه على برا، هي خارجه وغتفاجئ بامير وفريده داخلين بجوج بيهم، وبقات غير كتشوف فيهم. يعني كمال عفوا امير هو الاول ووراه فريده. امير معصب ودخل في حاله للدار وبقى هكذاك غير كيشوفوا في بعضياتهم. اما غادي نشوفوا كمال مسكين ما عجبوش الحال لان شي واحد هو اللي مشى دار هاد الشي هذا. المهم نسرين بدات كتغوت وجات تنوض في حالها، بقات كتغوت بصوت مرتفع وقلبت داك المواعن كاملين اللي تما محطوطين، وسمعت سعديه الصوت ديال المواعن كيترمى وما عرفتش شنو كاين. مهم كمال جا باش يشد غير في نسرين لانها كانت طايحه في الارض، لكن بقات كتقول له ما تقيسنيش ما تقيسنيش وكتغوت. السعديه خرجت كتجري وخرجت حتى الام ديال نسرين وكذلك كنوز باش يشوفوا داك الصداع زعما شنو فيه. ومن بعد شافوا داك الحاله اللي فيها نسرين منهاره غير كتبكي وكتغوت وخصها تمشي غير بوحدها، ما بغاتش يشدوا فيها حتى شي واحد. قالت له ما تقيسونيش وقلبت داك الكيسان. المهم في واحد الحاله اللي هي صعيبه بزاف. المهم الام ديال نسرين شافتها في داك الحاله بقات كتبكي. ومن بعد كمال قال لهم شكون اللي قال نسرين انها ما عندهاش فرصه للعلاج وانها عمرها ما غادي تشوف، شكون هاد الشخص هذا اللي مشى عطى ليها الورقه وقال ليها قال لهم انا غادي نعرف وهذا الشخص هذا غادي ينال العقاب ديالو مزيان من بعد ما غادي نكتشف شكون هو. طبعا الام ديال نسرين عرفت ان كنوز هي اللي غادي تكون دارت ليها هذا الفخ وهي اللي بغات تنتقم من نسرين. والسعديه مشات كتجري تمشي دواسي نسرين. من بعد غادي نشوفوا امير غادي يكون في الغرفه ديالو
وهو شاد في يديه جالس كيشوف داك الضربة اللي ضرب بها رشيد بقات تضرع في يديه. وداك اللحظة غادي نشوفوا انه غير كيفكر كيفاش غادي يدير يتخلص من هاد رشيد، لان ما بغاش يحيد ليه من طريقه. وفي داك الوقت هذاك بقى هكذاك غير كيفكر. وغنشوفوا الابن ديال امير كتشوف فيه فريدة وكتقول هاد الطفل هذا ما يمكنليش نتخلى عليه، وكتفكر دائما فريدة انها تمشي من القصر، ولكن داك الطفل هو اللي كيخليها انها تبقى كاينه تما. وفي هذا المشهد غادي تنتهي الحلقه ديالنا اللي كانت مليئه بالاحداث والمفاجات. نتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. الى عجبكم ما تنساوش ديروا له جيم باش تشجعوني نحط لكم المزيد من الفيديوهات الاخرى لمسلسل الوعد قبل عرضها على دوزام. شكرا لكم على المتابعه، دمتم في رعايه الله وحفظه، والى اللقاء.